ورحمة الله وبركاته. هذا أول مقطع أصور وأنا أطلع صوتي، وسووا لايك اشتراك واستمتعوا في المقطع. سحب عليكم ونبث فنون لايف كمان. هلعب يلي سمجي ارفع يدك. لا خلاص حقنا ذبح. وقف يا واد، ارفع يدك يا واد. ارسلك حاجات ما هي طيبة. ايش انا مصرية برا قدام؟ ايش في تعليق امشي يا واد، امشي من هنا، لا تمشي من هنا. يا واد امشي من هنا يا واد. يوه يا ليه خايس والله، اليد تمشي لحالها. هدامك في بيتك يا تعال القوم يا القوم ماشي كيف ايش شوف البناية المحترفة. اوه وين نروح هنا؟ طبعا تعرفون من وين جبت المكان، يعني ما يحتاج اتكلم. وراح ناخذ سبايدر مان وان شاء الله الفوز. يا شايب يا عايب للحين عايش؟ انت للحين ما مت؟ ما تموت انت، ما تموت وتشنبك ذا اطول من شجرة، اطول من الشجرة هذه. راسك دائري، عيون الدائرية. يا رب ما حد يجي معي، ويا رب ما حد يعرف المكان. في ناس كثير يعرفونه، يعني يا رب انهم في جيم ثانية. يا رب ما حد يجي عندي، يا رب ما حد يجي عندي، يا رب ما حد يجي ويخرب علي ويطلق علي. لا بيطلق علي وش بيسوي لك؟ يعني بسوي معك تيم مثلا. لو اقدر اخذ سبايدر مان 2 حقتي كان اخذتهم. شالوها فورتنايت من هنا، شالوها عادي، شالوها من هنا. ننزل تحت نروح هناك. حسبته في ناس اخذوه، اول حسبته في ناس اخذوه طلع شالوه. لا دي نسيت أقول لكم هنا كمان إن الصوت يعني في صوت برا وصوت الجوال، صوت اللعبة منخفض، عشان كذا بعدين إن شاء الله بنجيب لكم سماعة جديدة وتسمعون بوضوح. مرضك. وين حيوديني؟ اوه شكرا، يعطيك العافية ما تقصر. ليش ايش كلها تادب هذه؟ قهر ايش انا ما اعرف العب خيوط. ايوه الله يا في تعليق شوي. والله لو اخذ الفأس اللي مكان صفحة مدري كم 4 اتوقع. والله فأس جامد. ايوه يعلي الحال. بقتل ذاك واخذ الخزنة. بس راح ذا احلى. رأيي يقول هذا احلى. تعرف ليش حكت لك؟ انت تعرف ولا ما تعرف؟ واضح انك بتعرف لحالك، الواضح يعني. ابغى يوقف. شت يا هاي الايم الخايس.
يا الايم الخايس. القم بصراحة يبغى 7 حراس يعني اهم شيء الخزنة يا ابويا. افتح جيب، اداري انها بس ذي الاشياء. افتح جيب يا واد. يلا نشرب ذا. تلقم الحين ما ادري وين القم، بس يلا. ذهب، كم عندك ذهبة؟ بقوا 200. والله 200 في رقايل في وجهك. نعمل لكم حركات العب. يلا 1 2 3. صرنا زومبي. يعني ليش الحرقان اللي فيك يعني؟ هاي روح كذا، شوف ترى يروح. لا والله ما يروح. ليه؟ شوفون يا ليلة في يمين. كفو. القم. واي ايش هذا؟ يشبه اسم فيصل ياسر ياسر قصدي بندريتا. ايوه اذا جاني هذا يعني عارف ان ذا فنان. القوم واضح مهلت يعني فنان، يبرز دار يعني فنان. اوه ذاك يكلمني نايس. القوم عرفت ان معي هذا ولا؟ اقلع ابو الخير الخربان اليد كذا ولا. كنت عارف انه بيعطيني الكلب. استغفر الله. لو اقدر. القوم ابغى اوصل ذيك الدرجة. لو معي سنايبر كان لقطتك. القوم قديمة علي يا ابني قديمة. دي تهويش اتوتر ديك. هذه ايه شوفنا الحين هلت من تحت الجدار. شوف على احسن ناخذ حديد عشان لا يشوفنا احنا من وين تشتري. شوف من الان من وين والله يعرف. شوف على طول يعرف. القم محتاج ودي اعطيه شبكة. يلعن شكلك. أعطيته والله أعطيته. القم لا يرحم والدك.
القم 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 القم، سوي خليط مليط، القم يهطف القم يهطف. الا ليه الا ليش الا ايش قلة الادب هذه؟ دقيقة يا اخي، والله اكره الوت اللوت في البحر، اكره الوت اللوت. كنت بتقول ايش يعني؟ جيب التاج يا ابوي، التاج عند التاج، يعني التاج عند الملك. ترجم الخايسة، ايش ترجم الخايسة؟ هو اكثر ولا انا نفس بعض؟ اكيد يا غبي. هذه سبايدر ماناتك حقتك. يو ذا نشبه، وراي وراي، خلاص شوف لك مكان ثاني. زرفك لام لصق لصق. بسرعة خذ لك الاشياء، وخذ لك دجاجة، دجج دجج. نعم خلاص، اعتبر نفسي بي الان. ان الله يصلحك، ما عندك رصاص رشاش طفران. هلقوب يا واد، امشي يا واد. ايوه يا واد اطلع. إيه. لا ما قلت لك ارجع المكان. سبايدر مان من جولي شك. سبايدر مان ذا الخايس، حدد لي مكان. انا اللي احدد المفروض، ما انت. انا هنا، ابغى هنا. ايوه مسيطر. خايس زمان. لا هناك المفروض. بعدين ليش يحمل سبايدر مان ذا اللي يحمل؟ ايوه اطلع لي. شكلي انا الجيم راح افوز ان شاء الله يا رب، بس يا رب. ما ايوه ايوه شيت يقول بعرف اسمها ذيك الأجنبية لك. أعطيته راس أول شيء اللي أعطيته. أنا لقبت دقيقة. يبغى يمشي. نزلني عند القرش. يا رب خليني لحالي يا أخي، يا رب خليني لحالي يا أخي. يبغى يخليني لحالي يا بوي. تطلعني. خلاص يا بوي، يبغى يزعجت والدينا. خلاص انت قلعت يا ولول. ذا النشبة نشب من النشبات. القم سوي قوي. يلا القم، يلا خليني امتكت لحالي. شوف الحين بسوي ايش؟ يمتكت ويسوي بسرعة ويجيلي ويطلق علي. ما اوقف على الطلق. ايوه جيت بالطوب، يعني جيتك اول باب. ذاك نشبة. اطلع. القم يا ليت النشبة. الزون انشب منك. لا شيخ رصاصي خلص. القم. ايوه العز. ايوه يا العز، هي العز، عز الله يعز. ما ادري بس ابغى. لا يا شيخ مو وقته، قبل رصاص. يلا عادي.
تتوقع وينهم؟ تتوقع ايش الغباء هذا؟ ايش الاسئلة الغبية؟ طيب أنا دخلت الجو. أتوقع إذا راح كذا شو، إذا اختفى الباكج، وأتوقع إذا اختفى الباكج خلاص يعني في أحد. كني لمحت هنا شخص. المهم يا رب بقى 2. نايس. مودكم إن شاء الله على يدي، على ايش القدحة هذه. شوف. القوم. القم. وينه؟ والله موتك موت ان شاء الله موتك على يدي. وين انا بعرف وين يطلق ده. ايوه ذاك. ان شاء الله موتك على يد القم يا ربو. القوم. ارفع وشوش. ما كان ذبحت 5 بس فزت في الجيم. حتى ما ذبحت ربع الجيم، يعني ذبحت، كان لو ذبحت 5 من البداية كان يكون الرقم 94. نعم 94 عشان أنا أكون موجود. ايوه 95 ايش 94. لا دي هنشوف يجينا تحديات ولا هدايا. أكيد بنستقبل بهدايا جميلة، هدايا يعني أجمل منها ما في. بنشوف الهدايا الجميلة. إيش مرة واثق. طبعا ما جتنا هدايا إلا هذه. نايس. حسبتها يعني. يلا عادي. ليش دخلني؟ المهم يلا نستقبلكم في نونو لايف الساعة 12.